عليكم. في هذا الفيديو غادي نهضروا على السي بي اي اللي هي كونتريبيسيون بروفيسيونيل اونيك. باش متعلقه هاد كونتريبيسيون بروفيسيونيل اونيك متعلقه بلي عندهم واحد الريفوني بروفيسيونيل اللي في لوكو تاعي نتاع ليير اللي هو لامبو سور لو ريفوني، الضريبه على الدخل. عندنا بزاف نتاع لي كاتيجوري دو ريفوني، من بينهم لو ريفوني بروفيسيونيل. في لو ريفوني بروفيسيونيل اللي عندهم هاد لو ريفوني بروفيسيونيل مثلا عندهم الشركه ولا اللي كيديروا واحد التجاره ولا كيقدموا واحد الخدمات ولا هما دي بيرسون فيزيك، يعني ماشي دي بيرسون مورال، يعني قادر ومحمد ولا اخر هادي كيخدعوا لامبو سور لو ريفوني في لو كاتيجوري نتاع لو ريفوني بروفيسيونيل. فهاد الريفوني بروفيسيونيل كان فيه 4 ريجيم. كاين ريجيم دو ريزلتا نت ريال، دو ريجيم دو ريزلتا نت سامبليفيي، ريجيم فورفيتير ou de l'auto-entrepreneur. في لو كا نمشيو للثالث اللي هو ريجيم فورفيتير. فالوا د فينونس تاع 2021 جات وحيدت هاد لو ريجيم في لو كوتي نتاع الريفوني بروفيسيونيل. غير في لو كوتي نتاع الريفوني بروفيسيونيل كاين دوطر كاتيجوري دو ريفوني اللي كاين باقي فيهم. فعلاش حيداتو؟ على حسب لا لوا د فينونس وعلى حسب يعني لي تكست اللي كيخرجوا من عند وزاره الماليه. شنو كيقولوا؟ انه جات باش تسهل الديكلاراسيون، تسهل البيامون داكشي. علاش كيقول لك؟ انه هاد السي بي اي جامع لك بزاف تاع الصوالح. كتجمع فيه ليار، يعني الضريبه على الدخل اللي كتخلصها، كيجمع لك لا تاكس، كيكون داخل فيه لا تاكس بروفيسيونيل، كيكون جامع تاكس دو سيرفيس كومينو، وكي يدير لك كتزيد واحد الكونتريبيسيون نتاع لاسيرونس مالادي اوبليغاتوار. حيت كيف كتعرفوه في هاد 2021 مع كانت قبل وقع داك كوفيد وقع داك المشكل ديال التغطيه الصحيه وداكشي، جاو هاد نتاع لاسيرونس مالادي اوبليغاتوار بغاو يدخلوها اللي هي لامو، بغاو يبداو يدخلوها. اول شريحه بغاو يبداو بها هادوك لي بتي كوميرسون، دوك اللي كيديروا لارتيزانا وداكشي. فهادشي علاش على حساب لي تاكس، هادشي علاش كيقول لك علاش جات هاد كونتريبيسيون بروفيسيونيل انيك. يعني فاش كتخلصها راك ما غاديش تخلص تاكس بروفيسيونيل، ما غاديش تخلص تاكس دو سيرفيس كومينو، وغادي تكون ساهمت بواحد لا بارتي في لاسيرونس مالادي اوبليغاتوار. يعني هذاك راه غادي تنفعك بحال التغطيه الصحيه، بحال لو كان تاع السي ان اس اس بالنسبه للموظفين وداكشي. ماشي الموظفين، يعني اللي ماشي في القطاع العمومي، في الخاص. فكيفاش كتحسب هاد الكونتريبيسيون بروفيسيونيل انيك؟ كيشدوا الشيفر دافير ديالك بحال الريجيم فورفيتير اللي قبل. كانوا كيشدوا الشيفر دافير قبل كيفاش كانت كتحسب، ونجيو للجديده. قبل الريجيم فورفيتير كانوا كيشدوا الشيفر دافير ديالك، كيضربوه في واحد الكويفيسيون على حساب كل ميتي وكل مجال. مثلا واحد اللي كيبيع في الحانوت غادي يكون عنده واحد الاخر واحد الكويفيسيون، واحد لي كوافير غادي يكون عنده كويفيسيون اكسيتيرا. كيضربوا في هاد الكويفيسيون باش كتخرج لهم لا باز امبوزابل. ديك لا باز امبوزابل مع من كيقارنوها، حيت شي مرات انت ما عندكش واحد الكونطابيليتي ريغوليير، يعني الشيفر دافير تقدر تكذب عليهم ولا تقدر تعطيهم شي حاجه غلطه ولا. الوغ مع من كانوا كيقارنوه كيشدوا سومه الكراء، لا فالور نتاع اللوكاسيون تاع داك المحل، واخا انت ما تكونش كاريه، يعني سومه الكراء ديال ديك الجهه، وكيضربوها في واحد الكويفيسيون باش كيقارنوا، كيشوفوا المقارنه ما بين الشيفر دافير فوا الكويفيسيون و لا لوكاسيون فوا الكويفيسيون. الكبير فيهم هو اللي كيحسبوه لا باز امبوزابل. هي لا باز امبوزابل هي القاعده اللي غادي ابليكيو عليها لو طو ديال التيفيا، باش غادي نحسبوا لك شحال غتخلص ديال التيفيا، شحال ديال الضريبه على الدخل اللي هي ليار. دونك تقريبا نفس الديمارش بقات في هاد الاخر. كيشدوا الشيفر دافير ديالك، غير هو ما بقاتش دابا ديك الاخر ما كيقارنوش مع لا سوم نتاع اللوكاسيون. يعني ما بقاتش تقلعت في لا لوا دو فينونس تاع 2021، تقلعت هذيك الطريقه نتاع المقارنه، ولاو ديريكتومون كيشدوا الشيفر دافير اللي كديكلاريه ولا اوبليجي عليك خصك ديكلاريه، كضربوه في واحد الكويفيسيون وكيضربوه في لو طو اللي راهم دايرينه هو 10%. مثلا 10% مثلا دايرين واحد ليكزامبل في النوت سيركيلار وفي واحد الدوكيمون اوفيسيال، انهم مثلا كان عندك شيفر دافير نتاع 375,000. دونك 375,000 وانت كدير لاليمونطاسيون جينيرال. دونك شنو كيشدو؟ الكويفيسيون تاع لاليمونطاسيون جينيرال. يعني راه الا دخلت لجوجل تلقى عندهم هكا دايرين طابلو على حسب كل ميتي شنو الكويفيسيون ديالها. كيشدو ديك 375,000 يضربوها في الاخر في فوا داك الكويفيسيون اللي هو 8%، و اللي كيخرج لهم كيضربوه في لو طو نتاع الاخر نتاع لامبو اللي هو 10%. هاهما غادي يخرجوا لك، هذه هي اللي جامعه لك ليير وطاكس بروفيسيونيل وداكشي. غادي يشوفوا لا بارتي الزاوجه. لا بارتي الزاوجه شنو هي؟ غادي تكون هي ديك لا كونتريبيسيون في لاسيرونس مالادي اوبليغاتوار، يعني ديك المساهمه في لاسيرونس نتاع التغطيه الصحيه. دونك شنو كيشدوا ديك الضريبه ديالك
مثلا نتايا خرجت لك مثلا في لوكال اللي دايرين بلي خرجت لهم 3000 درهم. دونك ديك 3000 درهم كذلك غادي تمشي لواحد الطابلو غادي تلقاه الا دخلت نتاع الضريبه نتاع السيت نتاع الماليه، غادي تلقاهم عاوتاني دايرين واحد الطابلو ديال شحال ما خرجت لك في داك لامبو. غادي تكون كاين دي ترونش شحال ما بحال مثلا انت خرجت لك 3000 عندهم منحصره ما بين 1500 درهم و 5000 درهم. دونك غادي على حساب داك لا ترونش نتاع لامبو ديالك فين منحصره كتكون اون فاس ليها واحد لا فالور نتاع لا كونتريبيسيون دو لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار اللي كتخلصها، يعني واحد المساهمه اللي كتخلصها متعلقه بديك لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار. دونك كيجمعوهم بزوج وهي اللي كتكون كيجمعوا داك ليير اللي حسبته في الاول اللي هو 3000 درهم وكيجمعوا الزوجه. الا شفت هذيك 3000 درهم تلقاها في لا ترونش شحال خصك تخلص في العام هي 2880 درهم في العام. دونك كيجمعوهم بزوج وكتخرج لك الضريبه يعني الكونتريبيسيون بروفيسيونيل اللي خصك تخلصها. وهنايا عندك دو كا، يا اما تكون خاضع للديكلاراسيون كدير واحد الديكلاراسيون البيمون انيوال يعني تخلص مره في العام تخلصها جو بونس خصك تخلص في لو موا 4 يعني بحال دابا اللي على حساب داكشي اللي عندك في 2020 خصك تخلصو في قبل لو 1 في افريل. والا كنت عندك داكشي تريمستريال يعني كتخلص تريمستريال يعني كل 3 شهور الاخر غادي تكون بحال لي زوتر ريفوني العاديين انه تخلص في 3 في شهر 3 وفي شهر 6 وفي شهر 9 وفي شهر 12. غير هو اللي جات تزيد عاوتاني في هذا لو كا ديال الريجيم فورفيتير انه الشيفر دافير رياليزي ملي كيجيو يحسبوا لك الشيفر دافير الا كان عندك واحد لابارتي تاع الشيفر دافير رياليزي بار بيمون موبيل. قبل في لا لوا دو فينونس تاع 2020 كانوا داروا واحد الحاجه جديده انهم كانوا كيعطيوك واحد لاباطمون نتاع 25% يعني 25% من داك الشيفر دافير ما غاديش تخلص عليه الضريبه. دونك هذا العام يعني ماشي تدخلوا في الحساب باش تحسب ديك لامبو سي لو ريفوني. هذا العام زادوا داروا 100% يعني اباطمون دو 100% يعني اكزونيرا 100% يعني ما غاديش تدخل اي حاجه من 2020 حتى 2024 غادي تكون هذه الامكانيه ديال اباطمون تاع 100% بور شيفر دافير رياليزي بار بيمون موبيل. دونك فوالا هذه هي اللي كان كموجز للكونتريبيسيون بروفيسيونيل انيك. نتمنى الميساج يكون يوصل والا ما فهمتوش فيها شي حاجه ولا تقدروا تقولوا لي ولا هذه ونزيد نشرح اكثر ولا نحط لكم شي فيديو اخر ولا يلا. السلام عليكم نشوفوا فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.